اللي حاضر معايا يسجل اسمه يا جماعة، واكتب رقم 1 حتى على الأقل. رقم 1 إذا كان الصوت واضح عندك. اللي يدخل اكتب رقم 2 لو سمحتوا. اكتب رقم 1. سجل رقم 1 عشان تعرفني إذا كان الصوت واضح عندك ولا لأ. أيوه. برضه معانا Black Beauty القصة المقررة على الصف الثالث الإعدادي، وطبعا هيكون هناخد شابتر اللي واقفين عليه يا ولاد، شابتر 3 وشابتر شابتر 4 و 5 و 6 اللي هيبقى مقرر عنا الاتنين الأولانيين بس. 4 و 5 تمام. خدنا 4 خدنا الجزء الأولاني فيه البارت 1، والجزء التاني هناخده النهاردة إن شاء الله بإذن الله. وبعد كده يتبقى معانا الشابتر 5. يبقى بقينا تشابتر يعني تشابتر ونص، يعني شابتر كامل ونص الشابتر 4. اوكي، نبلغ بس زمايلنا كده دقيقتين 3 كده قبل ما كله يشير لزمايله نبلغهم.
نبدأ. اللي حاضر معايا يكتب رقم 1 لو سمحتوا. اللي حاضر معايا يكتب رقم 1. طب نبدأ بإذن الله مع بعضينا كده. أي اتفضل يا أميرة. حاول بقى تشير لزمايلك عشان أنا الجهاز قرب يفصل عندي، فهنركب له الباور. أوكي، هنبدأ على طول. أيوه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ. نتوكل على الله بإذن الله. توكلت على الله. شير يا جماعة، الله يكرمكم، وأهم حاجة لايك، الله يبارك فيكم. لايك لو سمحتوا. معايا 2 هكتب لايك بس عشان عشان نوصل لأكبر عدد ممكن معانا. أيوة، لايك على الفيديو، الله يبارك فيكم. اللي ما عملش لايك اعمل لايك. أوكي، طب جميل. فين بقية البنات؟ حاولت توصل لهم يا أميرة. أنا حاولت وصلت اللي أقدر. أنا بعت لهم البوست اللي بعته ده، فالمفروض وصل لكله. مش عارف إنهم موجودين ولا لأ. حاول تبلغهم على قدر الإمكان بإذن الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جميل جدا. عندنا هنا page 313 صفحة 313 صفحة 313 وهنبدأ فيها مع الفوكاب بتاعت بارت 2. احنا خدنا طبعا الجزء الأولاني أخدناه الجزء الأولاني أخدناه وندخل بقى على الجزء الثاني اللي هو صفحة 313 لو في القصة page 59 و 60 page 59 و 60. أوكي. نيجي لبعض الكلمات اللي موجودة عندنا هنا زي كلمة عاجلا، كلمة soon يعني عاجلا. business man يعني رجل أعمال. exercise تمارين رياضية. keep healthy يعني إيه؟ يعني يحافظ على صحته جيدا أو يبقى بصحة جيدة. keep healthy. be called يعني يدعى أو يسمى. be دي هو verb to be. أما إذن إيه an or أو he is called هو يدعى أو يسمى أحمد أو محمد أو أي حد. أوكي. جميل. for long يعني لوقت طويل. for long معناها إيه؟ لوقت إيه؟ طويل. أوكي. energy معناها الطاقة أو النشاط أو القوة. الطاقة أو النشاط أو الإيه؟ أو القوة. الطاقة أو النشاط أو القوة. feel exhausted يشعر بالإرهاق أو بالتعب. feel exhausted. the country وهو الريف. أما أقول the country أو the countryside معناها الريف. look the same يبدو كما كان. look the same. autumn وهو فصل الخريف. autumn فصل إيه؟ الخريف. وطبعا ده في ليها كلمة ثانية اللي هي كلمة إيه؟ fall. reply يعني يرد على. true حقيقي أو صحيح. watch يراقب. steal يسرق. في عندنا الراب يعني يسطو على إيه؟ على بنك. يسطو على إيه؟ على بنك معين. true basket معناها سلة. basket معناها إيه؟ سلة. keep rabbits يربي أرانب. keep rabbits. بعد كده arrest يعني يقبض على. feel bad يعني يشعر بالاستياء من جميع الأشكال. of all sheeps. جميل جدا. نيجي بعد كده البيج 60 بعد الكلام بتاعته. size معناها حجم. strong قوي. بعد كده sick مريض زي ill كده. sorry يعني يقلق بشأن worry about حرف الجر طبعا بتاعها. strong looking يعني قوي الهيئة. strong looking يعني ايه؟ قوي الهيئة. ممكن يعني دي الصفات اللي زي الصفة وراها ايه؟ وراها التكملة بتاعتها فبتدينا ايه؟ الادجكتيف كاملة على بعض يعني كأنها صفة مركبة من جزئين. زي ما نقول bad tempered يعني سيء المزاج أو متقلب الايه؟ المزاج. اوكي. عندنا كمان felt my skin يعني تحسس بشرتي. felt my skin. skin معناها البشرة أو زي الجلد يعني كده. اوكي. rough قاسي أو فظ أو غليظ لو جت إيه غليظ الملمس لو لشيء أو حاجة من إيه بنلمسها. أوكي.
نيجي بعد كده gently معناها بلطف. spoke softly يعني يتحدث بهدوء. spoke طبعا الباست symbol of speak، فبنقول speak softly. spoke softly ده الباست symbol يعني تحدث بهدوء. كلمة soft معناها هادي، ومعناها نقول softly بهدوء، وsoft معناها برضو الطري أو ناعم الملمس. each other بعضنا البعض. each other pay يعني يدفع مالا. طبعا pay مضيع paid يا شباب وبنات. pound اللي هو الجنيه المصري او العمله طبعا الجنيه ديت عندنا عملتنا احنا، وفي انجلترا انجلاند بتعملوه بالباوند اللي هو الباوند ستيرلينج. اللي هو الجنيه الاسترليني. الاسترليني. تمام. رجاء ان الشباب او البنات او الشباب اللي دخلوا، برجاء ممكن تضغط لايك لو سمحت عشان يوصل الفيديو لاكبر عدد من المشتركين والمساهمين. نيجي بقى كده، احنا خدنا خدنا كلمات بسيطة. نبدأ بقى ندخل على التكست ذات نفسه او النص اللي معانا. طب هنبدأ نقرا page 59، واللي معاه من شباب وبنات تالتة اعدادي اللي معاه القصة يفتحها عندك page 59. تمام. هناخد البارت 2 اللي هو الجزء الثاني من التشابتر الاولاني اللي عليك اللي هو تشابتر 4. اوكي. احنا اخرنا طبعا التشابتر 5 ده اخر حاجه مقرره علينا، هيدخل فيها البحث المطلوب منكم يا شباب. بيقول بقى؟ بيقول however there were also good drivers in paths. بيقول على الرغم طبعا ومع ذلك كان هناك أيضا سائقون مهرة في مدينة باث. باث. one of these liked me. وأحد الناس دولت، أحد هؤلاء السائقين أحبني لدرجة بقى؟ liked me so much that he asked my owner if his friend could buy me. يعني لدرجة أحد هؤلاء السائقين أحبني، أحب الحصان اللي هو البطل بتاعنا اللي هو بلاك بيوتي، لدرجة أنه سأل مالك بلاك بيوتي إن كان يمكن لصديقه شرائي. And soon I had another new owner. وسرعان ما كان لي صاحب أو مالك آخر جديد. مالك آخر جديد. جميل جدا. طبعا له his name was Mr. Barry. كان اسمه كان يدعى السيد باري. He was a businessman who had little exercise, and his doctor advised him to ride a horse to keep him healthy. اسمعوا الحاجة الجميلة دي. بيقول لك عبارة عن بقى؟ إن الملك بتاعه الجديد اسمه مستر باري، وكان عبارة عن رجل أعمال. كان يمارس القليل من التمارين الرياضية. كان بيتمرن شوية تمارين رياضية مش كتير يعني. ونصحه طبيبه بممارسة ركوب الخيل ليحافظ على صحته. عشان يحافظ على صحته لازم يركب يركب خيول. اوكي. فجي بعد كده نكمل بقى. إذا to ride a horse to keep him healthy. He had a helper called Felcher. طبعا كان عنده مساعد كان عنده مساعد السيد باري ده، كان مساعده واحد اسمه Felcher. To look after me كان هو اللي بيعتني بيا. طبعا اللي بيحكي القصة مين؟ هو بلاك بيوتي. To look after me and bought me. وكان بيشتري لي بقى؟ ثواني. كان بيشتري لي and he bought me the best food he could find. أفضل طعام أو أفضل بيشتري له أفضل طعام لمين؟ لبلاك بيوتي. Felcher was good to me. كان يحسن معاملة. كان جيد معي يعني يعامله بشكل حسن. And for a time I was happy. وكنت سعيدا لبعض الوقت. I did not know then that my life was not going to be happy for long. يعني لم أكن أعرف وقتها أن حياتي لن تستمر سعيدة لوقت طويل. يعني في حاجة هتطلع هتنغص عليه. بقى؟ هنعرفوها دلوقتي. Felcher began to give me less food
each week and I became hungry. بدأ فيلتشر اللي هو مساعد السيد باري بدأ في إعطائي كمية أقل من الطعام كل أسبوع. كل شوية يقللوا في إيه كمية الطعام اللي بياخدها كل أسبوع. وأصبحت جائعا. I became hungry. I had less energy and started to feel exhausted all the time. بدأت أشعر بالإرهاق طوال اليوم. وعندما ذهب السيد باري لزيارة أحد أصدقائه المزارعين دي بقى when Mr. Barry visited a farmer friend in the country في القرى يعني أو في القرية أو في الريف the friend said قال له صديقه بقى your horse does not look the same has it been ill. أحد المزارعين لما راح سيد باري بيزور أحد أصدقائه المزارعين في الريف قال له صديقه حصانك لا يبدو بخير كما كان قبل ذلك. هل هو مريض؟ هل هو فعلا مريض في مشكلة عنده ولا لأ؟ قال له إيه بقى؟ No, but Felcher told me that horses often have less energy in the autumn. يعني فيلتشر ضحك على السيد بتاعه. قال له إيه؟ قال له أجاب السيد باري لا، لكن فيلتشر أخبرني أن الخيول دائما ما تقل طاقتها في الخريف. طاقتها بتقل في الإيه؟ في الخريف. طب جميل. طب بعد كده الكلام ده صح ولا لا؟ هنشوف. No, but Felcher told me that horses often have less energy in the autumn and that it's nothing to worry about. ولا شيء يعني لا داعي للقلق. مفيش داعي انت تقلق عن الكلام ده. اوكي. Mr. Barry replied, "That's not true," cried the farmer. يعني الفلاح قال له الكلام ده مش صحيح. If you buy good food for this horse لو انت اشتريت للحصان ده او للخيل ده طعام جيد جدا او اكلته كويس يعني then it isn't eating it. تمام. فانه لا ياكله. او اذا كنت تشتري طعاما جيدا لهذا الحصان فانه لا ياكله. Something else is I suggest that you give the horse some good food for the next few weeks. فقال له هناك أمر آخر يحدث. أقترح أن تقدم لهذا الحصان بعض الطعام الجيد خلال الأسابيع القليلة المقبلة. قال له المرة الجاية حاول حاول تقدم له بعض الطعام الجيد. طب وبعدين عشان اللي هيحصل بعد كده تعال نكمل. If you buy good food for this horse then it isn't eating it. Something else I suggest that you give this horse some good food for the next few weeks and I advise you to watch your helper. وانت بتديله الطعام الصالح ده والطعام الجيد ده راقب. advise you to watch هنا مش معناه يشاهد، معناها راقب الحارس او المساعد بتاعك. There are some men who will steal food even from an animal. لأن في بعض الأشخاص بيبدأوا يسرقوا حتى من الحيوانات اللي هم بيقوموا على رعايتها. طب جميل جدا. وإيه اللي هيحصل بعد كده؟ يا ترى إيه اللي هيحصل؟ نتابع مع بعضنا. Of course وبالطبع I knew what happened to my food. طبعا اللي بيتكلم أول ما بيقول اللي هو مين؟ اللي هو الحصان، اللي هو الحصان اللي هو البلاك بيت. أنا بالطبع أنا عرفت اللي حصل للطعام بتاعي. Felcher put most of it into a basket. فيلتشر اللي هو المساعد بتاع مساعد مستر باري وضع معظم الطعام ده حطه في باسكت في سلة and took it home وخدها روحها البيت بتاعه. His family kept rabbits. العائلة بتاعته kept rabbits. كانت بتربي كلمة keep rabbits هنا keep معناه يربي هنا مش معناه يحتفظ بيه. اوكي. فأقول kept rabbits يعني يحتفظ يربي الأرانب
which they sold at the market اللي بيبيعوها بعد كده في الايه في السوق. هياخد الطعام الكويس بتاع الحصان ده ويوديه لمين؟ للأرانب. and my food was given to them وطعامي كان بيروح ايه للأرانب ياكلوا. Mr. Barry called the police after this وبعد ما حصل الكلام ده مستر باري طلب له الايه الشرطة. and they later arrested Felcher وبعد كده قاموا بالقبض على Felcher. This experience made Mr. Barry feel bad. التجربة ديت اللي مر بها مستر باري دي جعلته يشعر بالايه بالسوء او بالايه بالاستياء يعني بايه بالكسوف يعني والخزي. and he decided to sell me وقرر ان هو ايه يبيع لك ايه بيوتي. ده كان ملخص اللي هو page A او الكلام الموجود في page 50A9. جميل جدا. طب page 60 بقى page 60. I was taken to a market. انا اتخذت بقى ايه رحت للماركت ودوني السوق for horses للجياد او الخيول بيبداوا يبيعوا فيها الخيول. There were horses there كان في ايه جياد او خيول هناك of all shapes and sizes من كل الاشكال وكل الايه الاحجام. Some were tall and strong بعضهم كان طويل وكان قوي جدا. Others were old and sick والاخرون كانوا ايه old يعني كانوا كبار في السن وسك ومرضى. It worried me to see some of the horses who looked very thin. ما أقلقني الحصان اللي بيتكلم بقى بيقول ما أقلقني أنني إيه رأيت بعض من الخيول التي تبدو أنها إيه نحيفة جدا رفيعة جدا. Would I be like that one day؟ هل سأكون مثل هذه الخيول في يوم من الأيام؟ هو ده الإشكال. وبيفكر دلوقتي لو مين Black Beauty بيفكر في الكلام ده. طب جميل. I stood with 3 other strong looking horses. بدأ بقى بيقول ايه انا وقفت بقى مع احد الخيول او 3 خيول اخرى strong looking يعني يبدو عليها ان هي قوية جدا او قوية المنظر. and many people come to look at us وبعض طبعا الناس عشان تيجي تعاين بقى تيجي تبص على الخيول بقى وتبص الحصان ده عامل ازاي وده وشكله عامل ازاي ينفع نشتريه ولا ما نشتريهوش. بعد كده and many people came to look at us. The man who thought about buying me الناس اللي هم فكروا انه في موضوع انهم يشتروني buying me opened my mouth. طبعا راح فاتحين حنك Black Beauty فتحوا حنكم تمام. looked in my eyes وبصوا في في عينيه فتحوا عينيه وبصوا في عينيه. طبعا كان بيفحص بقى كل حاجة عشان يعرف إذا كان في عيب ولا لا قبل ما يشتريه. looked in my eyes and felt my skin وقعدوا يتحسسوا جلدي يعني قعدوا يحسسوا على جلد الحصان كده. many of them saw that my knees were damaged. بعضهم شاف كده بص لركبتي وركبتي الركبتين الاثنين بتاع بلاك بيوتي فلاحظ ان هما مصابتان فيهم اصابه كده was they injured or damaged and some were rough with me وبعضهم كان قاسيا في التعامل معي. بعض الناس كان قاسي في التعامل معهم تمام. there was one man لكن كان في شخص واحد بس يا ولاد كان one man however بالرغم من ذلك who felt my legs gently والذي تحسس قدمي أو ساقي بشكل لطيف أو بلطف gently and spoke softly وتحدث بشكل لبق أو بشكل طيب أو بهدوء يعني جميل. I liked him لقد أحببته and hoped he would buy me وتمنيت لو اشتراني I think we'll be good for each other. أعتقد إن فقال بين نفسه he said الشخص بدأ قال أعتقد أننا سنكون مناسبين لبعض. I think we'll be good for each other.
he paid 24 pounds. دفع الشخص ده يا ولاد 24 يعني 24 يعني حوالي 24 جنيه استرليني. تمام. and I had another new owner. وانا ايه رحت للمالك ايه اخر واصبح لدي مالك ايه اخر. ده كان خلاصة الايه التشابتر ايه الجزء الثاني من الايه من التشابتر. تعالى نقرا بقى على السريع الايه الحاجات الايه الزيادات والاسئله اللي معاها ده عشان يبقى قفلنا الشابتر ده خالص بالظبط كده. معانا ادي معانا دي 1 ادي 2 ادي 3 3 صفحات بالظبط كده. 3 صفحات. طبعا هنا انا جايب في الكاركترز اند ايفنتس الاحداث اللي حصلت لمم لك الايه اللي فات كله. يعني مستر باري ده عباره عن ايه بيديك ملخص. فنركز مع بعض هنقروهم على الايه على السريع بس ايه دقيقه كده ناخد راحه بس نحاول ايه نشير الايه الفيديو على جروب المدرسه برضو وانتوا لاي حد اصحابكم برضو في ثالثه اعدادي في شيروا له الفيديو برضو. اوكي.
جميل. نرجع بقى تاني إن شاء الله. نكمل بقى مع بعض. اوكي. بسم الله الرحمن الرحيم. عاوزين على ديفيد. مستر نبدأ نكمل بقى بسرعة كده. مستر باري عبارة عن إيه؟ مستر باري was the rich man who bought black beauty. هو المستر باري ده كان إيه؟ كان الراجل الغني اللي اشترى إيه؟ black beauty. مستر باري was a businessman who had little experience exercises. طبعا مستر إيه هو كان بيزنس مان، شخص إيه كان رجل أعمال، وكان عنده إيه قليل من التمرين وبيتمرن قليل. فده الإيه كان نصح الدكتور بقى. his doctor advised him to ride a horse to keep him healthy. مستر باري برضه visited a farmer friend in the country. زار صديقه المزارع. مستر باري called the police for Felcher. مستر باري felt bad and he decided to sell black beauty. وشعر بالإسياء وإنه عاوز يقرر إنه إيه يبيع black beauty. ده خلاص مستر باري. نيجي اللي بعده. Felcher was Mr. Barry's helper. كان مساعده. Felcher looked after Black Beauty and bought him the best food. Mr. Felcher began to give Black Beauty less food each week. بعد كده told Mr. Barry that horses often had less energy in the autumn. خدع إيه صاحبه وقال له كده. Mr. Felcher, his family kept rabbits which they sold at the market. بعد كده Felcher عمل إيه was accused of stealing the horse's food. Felcher برضه was arrested by the police. تم القبض عليه من قبل الشرطة. نيجي بعد كده Black Beauty was sold to Mr. Barry. Had less energy and started to feel exhausted all the time. Black Beauty his food was stolen by Felcher. Black Beauty was taken to a market for horses. وفي الآخر was worried to see some of the horses who looked very thin. نيجي اللي بعده. Mr. Barry's farmer friend اللي هو صديقه إيه أو المزارع اللي صديق إيه Mr. Barry. Okay. Mr. Barry's farmer's friend said to Mr. Barry, your horse does not look the same. Has it been ill? قال له كمان suggested buying good food for Black Beauty for a few weeks. بعد كده Mr. Barry's farmer friend advised Mr. Barry to watch Felcher. نصح السيد باري بمراقبة إيه Felcher. Said to Mr. Barry, there are some men who will steal food even from an animal. حتى من إيه من an animal. وقال له إن في بعض الرجال هيسرقوا الإيه الطعام حتى لو كان إيه طعام حيوان. The man in the market opened the Black Beauty's mouth, looked in the eyes, and felt his skin. كمان some of them were rough with Black Beauty. The man who bought Black Beauty, الشخص اللي اشترى Black Beauty بقى, felt Black Beauty's legs gently and spoke softly. كمان said, I think we'll be good for each other. كمان paid 24 pounds for Black Beauty. تمن إيه Black Beauty.
كده ايه على السريع كده يبقى ايه خلصنا ده. ندخل على الأسئلة. critical thinking طبعا أسئلة التفكير النقدي. بيقولك why do you think horses should be given the best food؟ ليه هيتم إعطائهم أفضل إيه طعام؟ I think because horses are expensive and they have to work hard so they need energy ولذلك هم يحتاجوا لإيه لطعام. Do you think that Black Beauty was lucky that Mr. Barry visited his friend? Why or why not؟ طبعا yes, because if Mr. Barry hadn't visited his friend ما زارتش ايه لو لم يزر السيد باري صديقه ما كانش عرف بالموضوع ده خالص. He couldn't have known anything about stealing Black Beauty's food. ما كانش عارف أي شيء بخصوص إيه سرقة طعام Black Beauty. Why do you think Fletcher lied to Mr. Barry؟ إيه اللي في اعتقادك لما كذب فيلتشر على السيد باري في رأيك؟ الإجابة because he stole Black Beauty's food and he didn't want Mr. Barry to know the truth. لأنه سرق طعام السيد إيه طعام بلاك إيه بيوتي الحصان وكان لا يريد أن يعرف السيد باري إيه الحقيقة. طبعا هو في الآخر كان بياخد يوديه لمين للإيه للرابتس اللي هم مربينها عشان إيه تاكلوا بدل إيه بدل الحصان. Why do you think Mr. Barry believed that Fletcher said about Black Beauty؟ بيقول لك لماذا صدق السيد باري ما قاله فيلتشر بخصوص إيه Black Beauty في رأيك؟ الإجابة طبعا هنقول because Mr. Barry was a businessman and he didn't know much about horses. What do you think Mr. Barry should have done when Black Beauty wasn't well؟ ماذا كان على السيد باري أن يفعل عندما علم بمرض بلاك بيوتي في رأيك؟ He should have called a vet. كان يجب عليه أن يتصل بطبيب بيطري. Why do you think Mr. Barry's friend suspected Fletcher؟ لماذا شك صديق السيد باري في فيلتشر في رأيك؟ I think because Fletcher was the one who cared for the horse. لأن الوحيد اللي كان بيرعى الحصان هو مين؟ أو الحصان هو مين؟ هو فيلتشر. Do you think Fletcher deserved to be arrested? Why or why not؟ هل في اعتقادك فيلتشر كان يستحق أن يتقبض عليه؟ Yes, because he was not a good man. ده ما كانش شخص كويس وراجل طيب. And only thought about himself and his family. وكان دايما بس بيفكر في نفسه في إيه؟ وفي مصلحته وفي مصلحة عيلته. Not about Black Beauty. لكن ما بيفكرش في Black Beauty. Why do you think of Fletcher؟ إيه رأيك فيلتشر إنه كان رجل غير أمين؟ He is a dishonest man. كان رجل غير أمين. Why is it important to look after working animals carefully؟ افرق وجهة نظرك ما أهمية رعاية الحيوانات العامة بعناية؟ Because they work much better. لأنهم بيشتغلوا شغل أكتر بكتير. When they are given good food and are looked after well. أما يتم الاعتناء بيهم وبيعطاهم طعام جيد ونحسن رعايتهم طبعا بيشتغلوا معنا شغل أكبر وأكبر وبشكل أفضل. Who do you think some people were rough with Black Beauty at the market؟ لماذا كان بعض الناس قساة في التعامل مع Black Beauty في السوق؟ ليه بقى؟ I think they didn't know how animals should be treated. ما عندهمش أي فكرة عن معاملة الحيوانات. لأن الحيوانات دي أرواح زينا بالظبط زي الإنسان. لازم يكون في لطف في التعامل معها. تمام. لأن الحيوان أخرس ما بيعرفش يتكلم ولا يقول أنا كذا وكذا. أوكي. Questions and answers. Who was the second one of Black Beauty in Bath؟ هل مستر باري طبعا بيقول لك مين كان الملك الثاني بلاك بيوتي في مدينة باث؟ طبعا مستر باري. مستر باري. What advice did Mr. Barry's doctor give him؟ ايه النصيحة اللي أسداها طبيب السيد باري له؟ ايه بقى؟ قال له to ride a horse to keep healthy. يمارس ركوب الخيل تمام عشان يبقى في صحة جيدة. Why did Mr. Barry's doctor advise him to ride a horse؟ طب ليه تلقى سيد باري نصيحة الدكتور؟ لماذا تلقى سيد باري نصيحة من طبيب ممارسة ركوب الخيل؟ ليه؟ عشان إيه؟ لأن Mr. Barry was a businessman who had a little exercise. كان بيزنس مان رجل أعمال فما كانش بحكم شغله ما بيتحركش كتير ولا بيعمل تمارين كتير.
Who was Fletcher؟ طب مين فيلتشر ده بقى؟ He was Mr. Barry's helper. كان مساعد السيد باري. لماذا لماذا شعر بلاك بيوتي بالإرهاق؟ Why did Black Beauty feel exhausted? Because Fletcher gave him less food. لأن دايما كان بيدوله طعام قليل. Each week كل أسبوع. he became hungry وأصبح جوعان. أصبح جوعان. جميل. اللي بعده What did Fletcher tell Mr. Barry about Black Beauty? قال له عن Black Beauty. said Fletcher. He told him that horses often has less energy in the autumn. يعني بيبقى عندهم نشاط قليل فين؟ في الخريف. What did Mr. Barry's friend advise him to do? نصحه السيد باري بأن هو يعمل إيه؟ He advised him to give the horse some good food for the following few weeks and to watch Fletcher ويراقب مين؟ Fletcher. يشوف بقى Fletcher ده هيعمل إيه؟ What did Mr. Barry's friend think Fletcher did? ماذا اعتقد صديق السيد باري بخصوص Fletcher? He thought that Fletcher might have stolen Black Beauty's food. هو اعتقد ان Fletcher ربما يسرق طعام Black Beauty. هو السارق اليوم. ايه اللي حصل لطعام Black Beauty؟ ايه اللي حصل لطعام Black Beauty؟ Fletcher stole it. He took it home to give it to his rabbits. اداه للرابتس بتوعه. اداه للرابتس بتوعه. جميل. What did Mr. Barry do when he knew that Fletcher stole Black Beauty's food? He knew that Fletcher stole Black. جميل. He called the police and they arrested Fletcher. طبعا اتصل على الشرطة. اتصل على الشرطة وأخذوا قبضوا على على Fletcher. قبضوا على على Fletcher. Why did Mr. Barry sell Black Beauty? ليه Black Beauty تم القبض على Mr. Barry. sorry What did Mr. Barry do when he knew that Fletcher stole Black Beauty's food? أما مستر باري عرف إن فيلتشر هو اللي كان سارق الطعام فطبعا اتصل بالشرطة وقبضوا عليه فيلتشر. Why did Mr. Barry sell Black Beauty؟ طب ليه باع بقى Black Beauty لو مستر باري زهق منه ولا he felt bad after. طبعا شعر بالسوء وبالاستياء بعد بيع Black Beauty. شعر بالسوء بعد ما ان Black Beauty didn't have enough to eat. طبعا حس بالعجز ان هو ما قدرش يوفر الحصان ده اكله وشربه تمام ولا الرعايه بتاعته. and after the police arrested Fletcher. كل الكلام ده بعد ما تم القبض على على Fletcher. طبعا بقى بدون شخص معاه فمش هيعرف يوكله ولا يشربه ولا هيعتني بيه فراح باعه وريح دماغه خالص. اوكي بعد كده where was Black Beauty taken to be sold؟ هو اتاخد فين عشان يتباع Black Beauty؟ اتاخد فين؟ he was taken to the market for horses. راح لحظيرة أو لسوق الخيول. How did Black Beauty feel when he saw that some of the horses in the market were very thin؟ بيقول لك كيف كان شعور بلاك بيوتي عندما رأى بعض الخيول في السوق بها نحافة شديدة. he felt worried. كان يشعر بالسوء.
How did the men examine black beauty at the market؟ ازاي كانوا بيفحصوا black beauty في الايه؟ في الماركت. كانوا بيعملوا ايه بقى؟ They opened his mouth. كانوا بيفتحوا ايه؟ فمه. Looked in the eyes. ويبصوا في ايه؟ في عينيه. تمام. and felt ايه؟ and felt his skin. وكانوا بيحسسوا على ايه؟ على جلده. اوكي. نيجي اللي بعدها. how did black beauty feel when ايه؟ when about the man who wanted to buy him at the market. كان بيشعر بإيه black beauty تجاه الرجل الذي جاء وأراد أن يشتريه. he liked him. كان يحبه and hoped he would buy he would buy him. إنه يشتريه. طبعا حصل في الآخر إنه فعلا اشترى. why did black beauty like the man who wanted to buy him at the market؟ يعني بيقول لك لماذا حابب بلاك بيوتي الرجل الذي أراد أن يشتريه في السوق. طبعا دي بيبان من عطف الإنسان على الحيوان، فالحيوان بيحب الإنسان. As the man felt black beauty's legs gently and spoke softly. لأن طبعا دي حركات الإنسان لما بيعملها مع الحيوان، الحيوان بيحن ليه وبيتعاطف معاه. أن هو بدأ يربط عليه وعلى رجله بلطف. تمام. ويطبطب عليه بلطف ويتحسسه بلطف and spoke softly. ويتحدث بصوت هادي عشان ما يثيرش الحيوان ولا يفزعه. تمام. وبعض التمارين بقى ديت نبدأ نحلها في الهوم ورك. يبقى كده خلصنا الحمد لله تشابتر تشابتر 2 ان شاء الله باذن الله. كده احنا الوحدات خلصناها الحمد لله. كده بقينا تشابتر 5. تشابتر 5 نخلصه كله عشان يبقى كده قفلنا الوحدتين المطلوبين مننا اللي قبل متطلبات البحث ان شاء الله. وحاول بقى باذن الله تجمعي زمايلك يا اميره. وانا مش عارف السر والله، السر انهم ما جوش المره دي او المره اللي فاتت برضه. يعني كان في اقبال في الاول، ما مش عارف ايه اللي حصل لهم فالله المستعان. عشان لو كان كده، لو الموضوع ما فيهوش كده، فانا اتوقف خلاص. ندي الشابتر 2 ده وخلاص واتوقف. طالما مفيش ناس عاوزه تكمل معايا خلاص مفيش مشكله. اوكي خلاص. نحاول اشوف بقى هنحدد الميعاد اللي جاي امتى. احنا مع بعض قولوا لي بقى، يعني خليهم هم يكلموني نفسهم. انا مش هبدا ولا هبدا ابعت على الجروب بتاعتكم الا لما انتوا تقولوا لي عاوزين. خليهم يكلموني كلهم معاهم الواتس بتاعي فيبعتوا لي. ان كانوا عاوزين اسرع يقولوا لي، يعني يبعتوا لي خلاص. عشان كده ببذل مجهود وطالما مفيش حد موجود انا دي مشكله. انا بقعد حتى لو واحد زي ما قعدت معاكي كده. تمام. فده افضل. فالله المستعان. يعني يكون في جدية أكتر. عشان بس ده ده بيزعل الشخص اللي بيشرح. أما يبقى فيش جدية من الطلبة خلاص فيبقى زي قلتها. أوكي. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. في أي حاجة عاوزة تسألي عنها أميرة؟ في أي استفسار ولا حاجة؟ أي سؤال عاوز تسألي عنه بنتي؟ طب جزاكم الله كل خير. أيوه. طب جزاك الله خير يا أمير. جزاك الله خير. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. دمتم في رعاية الله وحفظه. إلى اللقاء.